السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ينقصكم حتى خير. الموضوع ديالنا اليوم واحد البريطمات. هنايا الدخلة ديال الباب هي هذه، على يدنا اليسار كنلقاو المطبخ. هذه بلاصة ديال الثلاجة. هنايا البلاصة ديال لاماسين. كيف ما شفتوا معايا المطبخ راه مخدوم مزيان وراه متيسع، زائد البنات مهوي المطبخ مزيان. هذه بلاصة la machine كيف ما شفتوا معايا، جا هذاك ال rideau فوق لابابو. هنايا هاد البالكو هذا صراحة جات مهويه الكويزينه، هي البريطمه كاملة مهويه وجا عندها deux faces، يعني عندها جوج ديال الواجهات. من بعد ما غنخرجوا من المطبخ غادي ندوزو للغرفة ديال النوم، فيها جوج ديال الغرف وفيها صالون. هنا هاد الغرفة هادي اللي ال rideau ديالها تا هو كيطلع على هذاك البالكون اللي في الكوزينة اولا في المطبخ كيف ما شفتوا معايا. انا شديت هكا الريدويات حيتاش داخل ليا الساعة منهم. هنا هاد البلاكار البنات، من هاد الغرفة ديال النوم غادي ندوزو للحمام. هذا هو الحمام ديالنا. كما قلت لكم الدخلة ديال البرطمه على يدنا اليسار كنلقاو المطبخ، كنلقاو غرفة ديال النوم، من بعد كنلقاو الحمام اللي هو هذا. هنا غنمشيو للغرفة الثانية اللي هي هذه. هنا غادي نطلع ال rideau باش تشوفوا معايا البالكون ديال هاد الغرفة هذه، وتشوفوا معايا راه عندها كيف ما قلت لكم جوج ديال الواجهات. بالنسبة للمدينة سيدي رحال الساطئ، ال métrage 55 اللي فيها 55 مترو اللي فيها ديال ال métrage. كيف ما شفتوا معايا البالكون الاخر ديال هذيك الغرفة الثانية، قلت لكم راه عندها جوج ديال الواجهات. قلنا ال métrage فيها 55 مترو. هذه الصاله، وهنا هذه هي الخرجه ديالها. المهم هذه هي البريطمه زوينة محدقه مهويه. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. غادي تلقاو ال numéro على الشاشة ديال التليفون، واللي جا من هذا الفيديو هذا يقول جيت من طرف امينه الملاليه. ومرحبا بكم والف مرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة، مرحبا والف مرحبا. كيف ما قلت لكم المدينة اللي هي سيدي رحال الساطئ، البريطمات هما هادو. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. مهويات عندهم deux faces، يعني جوج ديال الواجهات.